عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا كاملين في احسن الاحوال. اليوم بغيت نشارك معكم واحد العصير صحي بالنسبة للصيام وديك الشيء زوين بزاف وكيقوت القلب ديالك مع الصيام، وهذا الانسان كيكون نهار كامل وكتجي ديك السخفه. قلت من الاحسن علاش ما نشاركش مع المتتبعات ديالي هذا العصير هذا. هانتوما بقاو معايا تشوفوا المقادير وطريقه ديال التحضير ديالو. عندنا واحد جوج تمرات انا عندي تمر مجهول، ما عنديش داك العادي، واللي عنده داك العادي يدير، ماشي ضروري جوج، يدير شحال ما بغى. كل ما كتكثري التمر كل ما مزيان، فيه فيتامين ومزيان بالنسبة للقلب في هذا رمضان هذا مع الصيام. انا درت غير جوج كبار. واحد الكاس ديال دانون ديال vanille، عندنا واحد جوج حبات ديال البنان، انا هادو حيت صغار باش درت ثلاثه، نتوما الا كان البنان كبير ديروا جوج بركه. ونص لتر ديال الحليب، والسكر راه ما كنديروش حيت راه التمر سكرو فيه. نتوما البنات انا درت نص لتر ديال الحليب في Moulinex، غنزيد عليه داك البنان، غندير التمر، المهم غندير هذاك داكشي كله اللي قلت لكم، وغادي ندير هاد الدانون هذا. صوبنا العصير، طحنا العصير ديالنا. هانتوما شوفوا كي كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي غزال وثقيل خاطر كيجي زوين. هانتوما شفتوا، كنتمنىكم البنات باش تجربوه، والله الا لا زوين، وبالنسبة مع الصيام وديك الشيء هذا هو اللي غادي ينفعنا. هانتوما كي كيجي غزال شفتوا. نتمنىكم البنات باش تجربوا هاد العصير هذا عافاكم، وبارطاجيو هاد la vidéo هذا مع الاصدقاء ديالكم والميمات ديالكم، وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد عندي في القناة ديالي. يلا بسلامه عليكم.